لو معنتي بحدش حسب ناي بيزنس متينا لنا لو معنتي نريو بزعبا ناي انجريفين بيزنس هنا خندر لو معنتي إذا بيزنس إذا بوحد جنزب كتجمروا تخيلها كم تصحافكم لي مبزحتكم ب150 شح انتي عينت بيزنس كنجمر نخيل زبالكمني إذا الصراحة إذا أبقى زخاخ تجمروا تخيلها ب150 شح مالتي إذا بيزنس إذا بتعمل هوت كيكيو كم متن لعلة هدلاي بيزنسيو ماشين كتعدقال لك لابتوب كتعدقال لك حانتي ام ديف كتعدقال لك تا ماشين كاب 7 شح كسع 120 شح توصل لابتوب زخونه لابتوب تقبلها كاب 20 شح كسع 4 شح توصل ام ديف كا حدا عابي ام ديف تغزيوكم بو خجمرو تخوليكم مخنياتو حدا 4 سرحون كسرحكم سلازخل 4 شح واغو حجي تقلالاسي ب150 شح خجمرو تخول سرح يزي اتسرحها تا ماشين تأمرنيا ماشينة إنجريفيا تقبر عندك أتصلت يتسرح تقول زلوخا عندك ورص تبعلا سخات راح في لابتوب تاتدليكا ديزاين ديا فوتوغراف ديا وي زخانة نا ادفرتايزين سرح ديو قال افتا لابتوب تقطوا بدحريو تلاقبلا بعليها تسرحنا تسرح دحراي نسخات متصبباق ديو كالمال تحاوسلو تخون تخيل بنيشتي سلازي جمركا قن نيشتي يكون نسرح 5 سوسا خما عينت ماشين غزيوم بعاب السور حسابات اللو عرختي انا نبعلي كومو بروجكت سلازلني كومو وركشوب سلازلني حدا 10 ماشينات اللو انا حجي فوتوغراف ناي ماستاوقيا زي ناي ادفرتايزمنت زي مواعوعي لوغوتات بزح نغير يخا تسرح بزا ماشين زيا حجي زي فوتو نابنت كمزا عينت فوتوتاتيو كمزا عينت بقى ساعات بزح نغير ساعات ناي مندق بزا ماشين كتسرحو تخوليكم بزح نغير كسرح يكالي بزا ماشين زيا حجي ب150 تجمروا لكم يلكم الله وصاتا دارغا زيرو اتا ليزرا تا نداقاصلت تسرح اب كلت عامت اب عامت يات اكستاين تخونت مغيار انت دليا مالتي بزح سرح تسرح تخيليا نمعالتي 24 ساعات كتسرح تخيليا كاب شومونت حساب 15 سرح كون كتسرحوا لا تخوليكم جن بقى እንዳውስኩም ተኸይድኩም ከም ፋብሪካ ነገር ወይ ከም ዓብ ትካል ነገር እንዳገበርኩም ወቅት ከዱ ተደሊኹም 10 20 30 40 ጌርኩም ክትሰርሑ ትኽእሉ ኢኹም እቲ ቢዝነስ ብኸመይ ንረኽቦ ሓደ ንጊፍት ንህያባት ንአድቨርታይዝመንት ኖርማል አብጎዙ ንኸኦምጦ ዝደሊ ሰብ نبوزح نجاراتي أتي تشوتوا للسب مالتي كاب حدا جزء بقى خلال كاب مبال أب سوشيال ميديا بوستن دا جبركم حساب أورحي بوزح تزازات كتقبلوا تقوليهم كلاي مسن دا فوتو بيت مالتي دا سألاي كيدكم تزراريبكم كتقربوا لهم تقوليهم تزازات كقبلوا خلوا خنقرهم خوليهم ببزح منقدتات كتصرح له تخول سراحي مالتيو انا حجي اتي واقاتات مشطا خاب شحن 500 كساب 4 شح يزلو ازي عابي قال فتراتات زحاتت تخوينخا كاب 10 شحن لعلق تخفلو تقول يقوم جن ات نورمال سراح بغلت شحن 500 يحيزلكم زلخو كلتا سراحنا معال انت دا تصرحو خيلكم 5 شح ترخبوا لكم نورحخا 150 شح ترخبوا لكم اذا حجي بنورمالي نحنا حدا غزي 20 30 نشطول غزي له انتايو اب بفلا اب غزي وانات مرعى اب غزي وانات استفلالي نغرات كمتن لعلي يزسرح كمتن لعلي افت زداخمو لغزيخا
بوحدو قرب تسرحو مالتيكم سلازي بالانس ክትገብርዎ ከለኹም ንመዓልቲ ድሓን بوحدو خلت تسرحكم ኣለኹም ንበል ወጻእታትኩም ብዙሕ ወጻእታት ይብልኩም እንታ MDF ያቀንድ ወጻእታትኩም ካለ ናይልቺ ናይገለ ውሕድ እዩ ብዙሕ ክስታይ ኣይኮነን ስለዚህ ንበል 25000 ንወርሕ ውጽኢኹም 125000 ኻ ኔት ፕሮፊት ማለት እዩ ትመኽሰብኩም 125000 ኸውን ኣሎ ንወርሒ እዚ ሕጂ ከም ፍጥነትኩም ይዝኸውን ዘሎ ኣነ ይፈልጥ ኣብ ውሽጢ ሓደ ዓመት ብጣዕሚ ከም መጠን ላዕሊ ዝሰርሑ ሰባት ፈልጥ ኣብ ዝለዓለ ደረጃ ዝበፅሑ ሕጂ ሰፊሕ መሬት ተኻርዮምስ ብደረጃ ፋብሪካ ዝሰርሑሉ ዘለዉ ሰባት ይፈልጥ ኣብ ከባቢ ፊጋ ኣለዉ ልክዕ ምስ ጀመሩ ነት ስራሕ ኣብ ውሽጢ ሓፂር ግዜ ዓብ መሬት ተኻርዮም بفابريكا درجة صرح لزولو فابريكا بقى انتي مخبلكم عب وركشوب قال ازي نايسينس عبيت ماشينات الله بزعبات عبيت ماشينات كنزراربينا ازي حجي سينس انغريفر قال قالو ابز وانزي كم استفلطو ازي ناي ستيكر ناي غلمله ادفرتايزمنت منغست خلكيلولو كله ديجيتال يغبر يللو تعبيتي ناي سينس ماشينات كا نزي زسرح እሱ ንበይኑ ሒዘልኩም ክመጽእ እዚ ግን ሕጂ ከም ዝበልኩኹም ብ2500 ሒዘልኩም ኣሎ ካለ እዚ ናይ ኣድቨርታይዝመንት ስራሕ ንኣብነት ሕጂ ሽመይ ኣሌክሳንደር ይምሽ ብትግርኛ ኣሌክሳንደር ኢሎም ንኽጽሕፉለይ በበይነን ቆራሪጾም ማለት እዩ ነታ ሓንቲ ፊደል ነታ አ 3000 ዘኽፍሉኒ 3000 ነታ አ ትብል ጥራሕሲ 3000 شوعت فيدلات تقينن 21000 كخفلونه مالتي نتا ألكسندر تبل صحف تطرحي احسوكم نزلخو اب كله بيت مغبتا ديو اب كله زخونه بوتاتات كيدكم بخندي اسرحكم وزي ادفرتايزمنت يلكم حتوتوم بتاع خبر معاتي اذا كمان نتا نيشتي ايلكم 3000 تعاب خندي مخانه ايفلطني سلازي اذا ناي ساينس ماشين سرح كم متن لعل زواج سراحيو بزقاطا مخا سابورت غبرنا كابانا عدغو يخم دحان بز تمصيخمني ولا بشي قرش خنشوطل كوميناتي تي برودكتنا صقم يلن سابورت غبرنا يخم يغني لي